طلّقني دلوقتي حالًا. طب استني كمان ساعة، كمان ساعتين، لأ دلوقتي حالًا، قُل لي أنتِ طالق دلوقتي حالًا. طب بالليل، طب نستنى، طب نهدى، ما فيش، طلّقني دلوقتي حالًا. طيب أنتِ طالق. أنت طلّقتني؟ يا نهارك أسود ومنيل! هو أنت كنت ما صدّقت إن أنا أقول لك طلّقني؟ هو أنت بتتلكك؟ هو أكيد يعرف واحدة تانية، هو أكيد عايز يطلّقني، هو أكيد ده نوع من أنواع المشاكل بتاعة للأسف ناس كتير شباب بيعملوا كده بالضبط بيعملوا كده. طبعًا الست مجنونة والراجل طبعًا أنت ربنا سبحانه وتعالى خلّى العصمة في إيدك ليه؟ ما سألتش نَفْسك هو خلّى العصمة في إيدك ليه؟ علشان المفروض إن مش كل ما تقول لك طلّقني تطلّقها، هو العصمة لو في إيد الست ما كانش حد قعد على ذمة حد، هي مش عايزة تتطلّق، أنت بقى تعمل إيه؟ عادي بقى تضحك وتفوّتها لها؟ لا، لا، لأ، ما تفوّتهاش، هي تقول لك طلّقني ممكن تخاصمها، ممكن تعمل مشكلة كبيرة على الكلمة دي بمنتهى الأدب واحترام وتفهّمها إن الكلمة دي غير مسموح بيها، وإن هي دي مش هزار، ولو قُلتيها بعد كده أنا مش عايزِك تاني وهاطلّقِك بجد، والكلمة دي أصلًا ما تكونش دارجة في المكان، لا أنت تقول لها عليّا الطلاق ولا هي تقول لك طلّقني ولا الكلمة دي تتسمع أصلًا في المكان، لأن دي جدّهن جَد وهزرهن جَد، يعني حتى لو قُلتها بهزار ممكن تتحسب عليك، ما تعرفش إيه يعني المشاكل كتير أوي بتروح لدار الإفتا بالشكل ده. أنا طلّقت مراتي ما كانش قصدي، أنا طلّقت مراتي كنت عصبي، دي قِلّة أدب بصراحة. خلّوا الحياة أكثر احترامًا ويعني قدّسوا الحياة الزوجية أكتر من كده، نتخانق، نتخاصم، نتصالح، بلاش كلمة طلّقني دلوقتي حالًا وما تطلّقنيش، كلام فاضي وقِلّة أدب.